السلام عليكم، مرحبا بكم عند الكترو ماركت جديد، اللهم بارك. هاد المرة غتكون مفاجاة على المباشر حصريا عند الكترو ماركت. غنديروا واحد ال live en direct اللي غنقدموا فيه des promotions خياليه، تقريبا ناقص 500 درهم حتى 1500 درهم على كل PC. عرض راه محدود، تقريبا عنده 3 ايام من دابا اللي هو الخميس بالليل حتى الحد بالليل ان شاء الله، 3 ايام فقط. donc ما يجيش شي واحد نهار اثنين ويقول لي راني شفت هاد ال PC وبغيتو. هاد العرض راه محدود، حنا كنستغلوا الفرصه، حنا ما غنطيحوش الثمن، حنا ماشي من هذاك النوع اللي كيقول غندقدقوا السوق وكذا، لا بالعكس حنا غنستغلوا الفرصة. هاد اليومين وهاد 3 ايام الحمد لله حنا عامين ولا 3 سنين وحنا كنربحوا الحمد لله، خدامين مع الناس كنتهلاو فيهم وحنا مازال غنزيدو نتهلاو فيهم. غنديروا واحد الاثمنه زوينة ياك، واحد الاثمنه اللي غيستافدوا منها واحد عموم ديال الناس. تقريبا راه كاينين موديلات مختلفة ومتنوعة كما قلت لكم، ناقص 500 حتى 1500 درهم على كل PC. فاللي عجبو ال PC ما عليه يدير screenshot ويبارطاجي معايا في واتساب. الاولاني اللي غيهضر معايا راه غنريزيرفي ليه هذاك ال PC، soit غيجي عندنا المحل soit غنديروا ليه la livraison كيف ما العادة. donc بقاو معايا نقدم لكم بالموديل. اثمنه ان شاء الله غيكونوا شنقول لك، غيكونوا من 1000 من 1000 ولا 900 درهم على حسب الموديل، كل موديل راه غنقصوا فيه ان شاء الله. تعال معايا، اول موديل كاين منه بياسه وحده، هذا لونوفو، هذا يا ربي ال HP، ال HP في 14 pouces. حصريا حنا دايرين ليه الثمن الاصلي ديالو، حنا دايرين ليه 1300 درهم، ماشي هو داك الموديل، بقى معايا. تعال ال page، تعال ال page، ها هي ال page. وفين هو هذا الموديل؟ وهذا ها هو ال HP notebook 14، دايرين ليه 1300 درهم. ال HP notebook 14 1300 درهم، كيجي سيدي ب Intel Celeron. شوف معايا، رجع اللور، هذا ال HP 14 pouces Intel Celeron، كيجي ب 4 جيجا د la RAM، كيجي ب 32 جيجا SSD. الثمن الاصلي ديالو 1300 درهم، حصريا عند الكترو ماركت غتنقص 500 درهم، كيبقى ب 800 درهم. الثمن ديال promotion، يعني من هنا ل 3 ايام غيتبدل الثمن، غيرجع الثمن الاصلي ديالو. donc اللي عجبو اي بياسه كيف ما كانت، soit هذا soit موديل اخر، يدير لها screenshot ويتواصل معايا باش نريزيرفيها ليه، soit يجي عندنا المحل soit يتواصل معايا باش ندير ليه la livraison. d'accord. كاين موديلات اخرين، كل موديل غنديرو ليه واحد الثواني محدودة باش نقدموه. كاين لونوفو ThinkPad 480 كيف ما كتشوفوا، هذا ال i5 8 génération، كيجي ب 8 جيجا 256. الثمن الاصلي ديالو 2700 درهم. يعني ملي كنقول لكم الثمن الاصلي ديالو، الاثمنه راه يعني موجودة ومتوفره لا في الصفحة ديالنا عبر الفيسبوك، لا في اليوتيوب، لا في ال site officiel ديالنا electro-market.ma، اولا الكاتالوج واتساب. راه غتدخلوا غتلقاو الاثمنه كاملة تما، يعني العموم باش تعرفوا بان الاثمنه راه فعلا ناقصه. لونوفو ThinkPad 480 i5 8 ب 8 جيجا 256، الثمن الاصلي ديالو 2700 درهم. حصريا وانا كنهضر معكم في ال live، الثمن غيبقى 2300 درهم، 2300 درهم. لونوفو ThinkPad 460 S، هذا الموديل slim ورقيق ديال 460. كاين الموديل العادي وكاين ال S، هذا slim ورقيق i5 6 ب 8 جيجا 256. الثمن الاصلي اللي دايرينو حنا 2400 درهم، حاليا وانا كنهضر معاكم غيبقى ب 2000 درهم. ندوزو. La marque Dell غنية عن التعريف. فقط للتذكير، تقريبا هاد les modèles كاملين اللي غنقدم، باستثناء شي موديلات جوج ولا ثلاثة ولا اربعه، فكلهم كيتعتبروا la gamme professionnelle. ملي كنهضروا على gamme professionnelle، فحنا كنهضروا على شي حاجة robuste ديال الخدمة ديال الدرك، يعني كتلقى produit مخدوم مزيان، حتى ال constructeur يعني خدموا بواحد العنايه، بواحد الدقه. كتلقى ال matière de production ديالو soit fibre de carbone، plastique مع ال fibre de carbone، soit ال métal، soit الالومنيوم. هذا على الذكر. Dell Latitude 54 90، série ال 5000، i5 8، كيجيب ال 8 جيجا 128. الثمن الاصلي ديالو كيبقى ب 2400 درهم، حصريا وانا كنهضر معاكم غيبقى سيدي ب 2200 درهم، وحتى اللي بغاة بال 256 فهو موجود. écran 14 pouces، i5 8، بال 8 جيجا 128، 2200 درهم، وبال 256 2350، غتزيد على 150 درهم، ماشي حتى 200 درهم. Dell Latitude 74 90، هاد المرة مع ال série 7000، موديل 2019، écran 14 pouces، i5 8، بال 8 جيجا 128. اللهم بارك، les ports كاملين متوفرين فيه. الثمن الاصلي ديالو بال 8 جيجا 128 2300، حصريا عند Electro Market ما كاين لا 2300 لا والو، 2000 درهم، i5 8 بال 8 جيجا 128. وبغيتي تا هو بال 256 غتزيد 150 درهم. فقط للتذكير، راه كاينين شي موديلات راه ما فيهمش واحد ال quantité كبيره، تقريبا moyenne كاينين تقريبا، كاين اللي فيه جوج، كاين اللي فيه ثلاثه، كاين اللي فيه 10، كاين اللي فيه 15، donc quantité ما متقارباش. ولكن الحمد لله حنا غادي درنا هاد الفكرة اولا هاد البادرة باش اننا نفرحوا واخا واحد العدد قليل. شي الا فرحنا غير 10 راه حنا رابحين. Lenovo ThinkPad T460، i5 6، هذا هو الموديل العادي اللي قلت لكم قبيله. قلت لكم قبيلة T460 S، هذا العادي ديالو، هذا كيجيب واحد الحجم اللي هو سميك، i5 6 بال 8 جيجا 256. الثمن ديالو الاصلي 2200 درهم، حاليا وانا كنهضر معاكم غيبقى سيدي ب 1800 درهم، ناقص 400 درهم على الثمن الاصلي. علي ما بغاش يشري PC. Lenovo ThinkPad T480 S، الموديل slim. الموديل العادي ديالو هو T480، كيكون غليظ في الحجم ديالو. بلاتي نقدر نجبدو دابا نيت. هو هذا العادي ديالو وهذا ال slim ديالو. الثمن الاصلي ديالو 2900 درهم، i5 8 بال 8 جيجا 256، حصريا عند Electro Market وانا كنهضر معكم في هذا ال live 2500 درهم اسيدي. كاين شي موديلات اللي نقدر ننساهم، غنحاول ندير ما في جهدي باش نقدم الموديلات كاملين ان شاء الله. Lenovo ThinkPad T490، موديل 2019، اللهم بارك، slim ورقيق، i7 كيف ما كتشوفوا، 8، كيجيب ال 8 جيجا 256. الثمن الاصلي ديالو 3800 درهم، حصريا عند Electro Market غادي يبقى سيدي ب 3300 درهم. اي 3300 درهم، ناقصه 500 درهم. الموديل كاملين دوزناهم. Lenovo ThinkPad ال E490، اللهم بارك، gamme professionnelle، i5 8 génération، كيجيب 16 256، matière de production métal، وكيجي حتى بال fibre de carbone. اللهم بارك، شي حاجة bon état وشي حاجة اللي نقيه. بالنسبة للثمن الاصلي ديالو 2800 درهم، دابا وانا كنهضر معاكم ناقص 400 درهم، 2400 درهم. اصبروا عليا وصافي، حيت كاينين شي موديلات اللي نقدر نعاودو donc كنتفاداهم. Lenovo ThinkPad X390، X390 الغني عن التعريف، i5 8، كيجيب 8 جيجا، كيجيب 16 جيجا 256. الثمن الاصلي ديالو 3100 درهم، حصريا عند الكترو ماركت 2600 درهم، 2600 درهم ناقص 500 درهم. واحد الموديل فيه tactile، نشوف الى لقيتو، هو هذا. Lenovo ThinkPad T490 tactile i5 8 génération، كيجيب 16 256. الثمن الاصلي ديالو 3100 درهم، حصريا عند الكترو ماركت 2500 درهم، ناقص اكثر من 600 درهم. زيد شنو باقي لينا؟ tactile غني عن التعريف، الناس كيقلبوا عليها. هادي Dell Latitude 5290، هذا ماشي PC فقط، هذا PC و tablette كيف ما كتشوفوا، détachable، كيف في clavier séparable، i5 8 كيف ما كتشوفوا 8 génération، كيجيب la carte SIM، كيجيب double caméra، كاميرا قدام وكاميرا اللور، tactile 12 3 pouces، l'affichage شي حاجة الهربه. بالنسبة للثمن الاصلي ديالو 3000 درهم، حصريا عند الكترو ماركت. وبمناسبة هاد ال promotion كيبقى فقط ب 2600 درهم، غير اللي ما بغاش يشري PC. كنعاود نذكر الله يسهل على اي حريفي، الله يسهل على اي revendeur. هذه فقط فرصة حنا درناها باش ان العموم ديال الناس يستافدوا منها. حنا ما كنحاولوش نطيحوا السوق، حنا ما كنركبوش على الموجه، حنا ما غندكدكوش السوق. هذه فقط واحد اغتنام الفرصة باش ان كنبلغوا الحسن النية ديالنا، وباش ان الناس تستافد ال maximum من هاد العروض. كاينين والدين اللي ما فحالهمش باغيين ياخذوا بيسيات لولادهم واثمنه طالعه شوية، فغيستغلوا هاد الفرصة باش يستافدوا معنا. PC ديال 3000 درهم غتاخذوا ب 2000 2400، PC haut de gamme جديد غتاخذوا ناقص 2000 درهم. بقاو معايا باقي ما كملتش، تعال معايا هنا فوق. كيف ما كتشوفوا ال HP ZBook، هذا ال Firefly، هذا mobile workstation، كيجي écran tactile 14 pouces، كيجي i7 10 génération، الثمن الاصلي 5500 درهم، حصريا عند الكترو ماركت 4700 درهم، ولا عرفتي شنو 4500 درهم، 1000 درهم ناقصه علي ما بغاش. PC X360، انا نوريه لكم. ال HP ال EliteBook 1030، الغنية عن التعريف. ال EliteBook راه غنية عن التعريف، كلشي عارفها، اللهم بارك. هاد المرة مع ال i7 ال huitième، كتجيب 16 جيجا 512، pliable tactile X360، toutes options، اللهم بارك. les ports كاملين متوفرين فيه. chargeur type C HP original، الثمن الاصلي ديالو كنا دايرين ليه 4800 درهم. باش نتعاونوا مع الناس غنطيحوا اكثر من 800 درهم، فقط 4000 درهم، فقط 4000 درهم. عرفتي شنو هي طيح 800 درهم؟ عرفتي شنو هي بنادم يكون جاي باغي ياخذ PC ب 4800 درهم وانت غطيح ليه 800 درهم؟ راه ما يمكنش. ولكن مع الكترو ماركت كلشي ممكن الحمد لله. سمحوا لي راه غنبقى نهضر واحد المدة طويلة، donc عادي انني نقول شي، يعني نقول شي كلمات خارجه على الموضوع. هذا سيدي i5 8 génération، ال HP EliteBook 1030 G3 i5 8 ب huit giga 256. الثمن الاصلي ديالو كنا دايرين ليه 3600 درهم، فقط 3300 درهم، فقط 3300. اللي ما يمكنش عند الكترو ماركت يمكن. واخا كاينين واحد الموديلات اللي معروفين في السوق، غنية عن التعريف. فيما مشيتي اي محل ديال ال électronique اولا ديال الحواسيب غادي تلقاهم. اللي هما 840 G5 و 840 G6، معروفين في 14 pouces اولا في 13 pouces. شوية نبداو 13 pouces. HP EliteBook 1030، ال HP EliteBook 830 G6، الثمن الاصلي ديالها دايرين لها 2800 ب 8 جيجا 256. هنا سيدي i5 8 ب 8 جيجا 256، ماشي 2800 درهم فقط، او حصريا عند الكترو ماركت 2500 درهم، 830 G6. باقي ما ساليناش. ال HP EliteBook 840 G5، الثمن الاصلي ديالها 3000 درهم. نسى 3000، نسى شي حاجة سميتها 3000، نقص 500 درهم. i5 8 ب 8 جيجا 256، 2500 درهم، 2500 درهم. بلاتي باش نغلطوش الناس، غنجبدو بياسه وغادي نقدوها قدامكم كل واحد. ها هو i5 8 génération ب 8 جيجا 256، 2500 درهم، 840 G5. بالنسبة ل 840 G6 كتبقى ب 2600 درهم، ما نطلعوش الثمن بزاف، فرق بيناتهم 100 درهم. واللي بغى ب 16 جيجا فحتى هي متوفره، غتزيد 150 درهم غتاخذها ب 16 جيجا. نزيد نذكر الزبائن ديالنا، هاد ال promotion اللي دايرين اولا هاد الفرصة اللي دايرين فقط 3 ايام، من le 1 حتى نهار الحد، من le 1 حتى او من le 2 حتى le 4، من le 2 مع 12 حتى 4 اللي هو الحد في شهر 8. donc ما يجيش شي واحد ويقول لي راني شفت هذا وكذا، راه غير 4 ايام. نكملوا ال HP ال EliteBook ال 840 G7 i5 10، هذا فيه 16 512، كاين فيه تقريبا شي جوج بياسات وقيلا هما اللي كاينين. بالنسبة لهاد les pièces اللي قلت لكم قبيلة او اللي سبق الذكر ديالهم قبيله، راه كاين ال quantité، كاين اللي فيه 10، كاين اللي فيه 15، كاين اللي فيه 5، المهم مختلف هذاك الشيء. i5 10 génération 16 512، الثمن الاصلي ديالها 4500، نسى شي حاجة سميتها 4500، 3900 درهم، 3900 درهم. باقي ما ساليناش اسيدي. ال HP ال EliteBook 830 G8، اللهم بارك، نقا شي حاجة نقية و très bon état، اللهم بارك. i5 11 génération كيجي ب 16 512، الثمن الاصلي ديالو كنا دايرين ليه 4500 درهم، حاليا وانا كنهضر معكم الثمن فقط 4000 درهم، 4000 درهم، 4000. ما كاينش لا وكا لا والو كاينش. ال HP ال EliteBook 830 G7 i7 10 génération كيجي ب 16 512، الثمن الاصلي ديالو 4900 درهم. شحال السي اسماعيل نقصوا منها شحال؟ اللي حب الخاطر. ما غنقصوش 500، ما غنقصوش 600، وما غنقصوش 700، نقص سيدي 1000 درهم كامله، واش مزيانه؟ الخير كامل. كامل، حصريا عند الكترو ماركت، 830 G7 i7 10 16512، 4000 درهم، 4000، 4000. شي راه ما يمكنش، ولكن مع الكترو ماركت يمكن. هاد البياسه في ال EliteBook 840 G5، ولكن ماشي i5، ال i7 ب 16512، écran 14 pouces، اللهم بارك، حصريا عند الكترو ماركت 3400 درهم. الثمن الاصلي ديالها 4000 درهم، باش كنت كنبيعها 4000 درهم. شوف، اللي بغى يتاكد من الاثمنه الاصلية يدخل سوا الفيديوهات القدام اللي انا لايحهم، راه كنلوح تقريبا فيديو فيه 12 دقيقه، فيه 9 دقائق، كنقدم les vidéos les modèles كاملين، راه غيبانوا لكم الاثمنه الاصليه. هذا 3400 درهم، i7 8 ب 16512. كاينين شي ناس ما غيعجبهمش الحال، ولكن حنا راه بغينا نتعاونوا مع الناس، ما فيها باس مرة مره. ماشي ديما، ما نطيحوش السوق، ما غندقدقوه ما والو. تعال معايا تعال. HP Spectre، اللهم بارك، شي حاجة pliable tactile X360. عرفتي شنو config فيها هادي؟ واش عرفتي شنو config فيها ولا لا؟ i7 deuxième génération 16 جيجا و 1 téra SSD 1024 جيجا SSD. اللهم بارك. شوف pliable، les ports كاملين فيها، les ports Type-C، port USB. الثمن الاصلي ديالها 5500 درهم، 5500 درهم. دابا وانا كنهضر معاك الثمن 4700 درهم، 4700 صاحبي. ما يمكنش، ما يمكنش. عرفت شنو ما يمكنش؟ باقي ما ساليناش بلاتي. HP Pavilion pliable tactile i5 11 génération، الثمن الاصلي ديالو 5500 درهم، ب 16512. وانا كنهضر معاك دابا ناقص 1000 درهم، 4500 درهم، 4500 درهم. دابا بدينا كنطلعو في la gamme. Dell Latitude 7440 اخر ما كاين، i7 13 génération. ما تصوروش ال config اللي فيه 32 جيجا ب la RAM، فيه 2 téra SSD، فيه 2048 جيجا SSD، écran 14 pouces، نبقى ما نهضروش عليه. الثمن الاصلي ديالو 8500 درهم، فعلا ملونسي ب 8500 درهم. الثمن الاخر باش باغي نبيعو دابا وانا كنهضر معاكم باش تعرفوا ريوسكم راكم عزاز، ناقص 1500 درهم. هي شحال؟ هي شحال؟ تنقول شحال اصاحبي؟ 8500 درهم نقص منا 1500 درهم، ساهله اصاحبي، 7000 درهم. ما يمكنش. i7 ماشي i5، 13 ب 32 جيجا و ب 2 téra SSD، 7000 درهم اصاحبي. ما يمكنش. عرفتي شنو هي ما يمكنش؟ زيد باقي ما سالينا، زيد غنشحفوك معنا سي اسماعيل، اسمح لينا وصافي. i5 11 génération، غني عن التعريف، Dell Latitude 5420. صور ال PC ما تصورنيش انا صاحبي. ب huit giga 256، الثمن الاصلي كنديروا ليه 4000 4400 تقريبا، هذا هو الثمن الاصلي. دابا وانا كنهضر معاك 3600 درهم. راه ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش. هاد les modèles كاينين شي موديلات هنا راه كاين منهم 3 البياسات 4. بالنسبة لل haut de gamme غالبا هذوك ال 13 وال 12 كتكون فيهم بياسه جوج. Dell Latitude 7400 ال i7 8 génération، كيجيب 16512، clavier AZERTY قليل فين كتلقاها، المهم ماشي مشكل هذاك. الثمن الاصلي ديالو 3800 درهم. لا ندير لهم شي ثمن ما يمكنش. المهم على حساب نكانو. شحال نقصوا؟ 1000 درهم، 1500. تفوبرتي عليهم. ها شحال نقصوا؟ ياك ما العيد قرب. نقص لهم شي 1000. شحال؟ 1000 بركة بركة لهم. 2800 درهم. صدق او لا تصدق، i7 8 ب 2800 درهم. شوف سكريني لوح ليا غنريزيرفيلك. جيتي معطل راه غنقول لك ال PC تباع. i7 8 ب 16512، Dell Latitude 5400، حصريا عند Electro Market 2800 درهم. HP laptop في 14 pouces i5 10 génération. كاين شي بيسيات سبحان الله حنا دايرين مهبطين فيهم الثمن ومع ذلك كنهبطوا 1000. ما يمكنش. عرفتي شنو ما يمكنش؟ بحال هذاك كنا دايرين ليه 2800 واقيلا 2800 درهم. دابا وانا كنهضر معاك نقص هذيك 800 درهم، 2000 درهم، 2000. عرفتي شنو هي 800 درهم؟ i5 dixième غيبقى ب 2000 درهم ب huit giga 256. راه ما غاديش نقدر نقدم les modèles كاملين اللي عندنا، ولكن غندير ما في جهدي. راه كاين بزاف les modèles اصاحبي. ال HP، ال EliteBook، 800، 850، 15 pouces، G4، i5 septième بال 8 جيجا 512. الثمن اللي دايرينو حاليا حنا في ال page، كنقول لكم وكنعاود نقول لكم الاثمنه اللي كنقول لكم، غتدخلوا ال page راه غتشوفوا الفيديوهات كاملين تما. هذا 2700 درهم، 2700 درهم. نقص اسيدي هذيك، نقص هذيك 500 ولا 600 درهم، ولا نقص 700، 700، 2000 درهم، 2000، 2000. زيد الله، ال Fujitsu i5 12e génération، يمكن ندير ليه شي 5200، ما عقلتش بالضبط على الثمن ديالو. بلاتي بلاتي نتاكدوا حنا كاع، عطيو في ال site ونتاكدوا. تعال معايا، تعال. هذا سيدي ال Fujitsu، Fujitsu، بلاتي نطابيو عاه هنا ولا Fujitsu، نكتبو الموديل ال E 15 A 3. دابا نجي نشوفو هنا، نشوفو الكاتالوج ولا بان ليا شي. هما الاثمنه كاملين كاينين في الكاتالوج، راه غتدخلو غتلقاوهم تما الاثمنه. Fujitsu، فينك ال Fujitsu؟ طان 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 طان. Fujitsu وهذا ال E 55 13، وهذا التصويره ديالو، شي i5 13e، 13e يا ربي، i5 13e génération، كيجيب ل 8 جيجا 256. صور لنا، صور. i5 13e génération داير لي 5300 درهم. شحال نحيدو السي اسماعيل؟ شحال حيدو؟ 1000 درهم مزيانه. مزيان. 4300، 4300. يلا زيد، تعال هنا. Asus، بقى معايا نيت باش نوريو الاثمنه الناس باش تعرف حتى شنو كاين. Asus ها هو الشيء، هو هذا دايرين ليه 2700 درهم، حنا déjà دايرين فيه ثمن زوين. هذا gamme hybride، entrée de gamme hybride، يعني يخدم لك الالعاب وفي نفس الوقت يخدم لك حتى يعني ال travail professionnel، يعني الخدمة professionnelle. كيجيب AMD Ryzen 3، كيجي سيدي ب 8 جيجا 256. ها انتم البياسه كي دايرة، دير لها 2300، صافي. زيد، شنو باقي فيه؟ زيد، ها ليا ال gaming. هذا شي، هذا ال HP Pavilion في 17 pouces، الناس اللي كتقلب على écran كبيره، الناس اللي باغا تقصر وتلعب بالمعنى. i5 septième، هذا راه اخر واحد لحنا تقريبا. i5 septième كيجيب double graphique، وهذا هو الشيء، ديري ليه 4000 درهم. حيد حيد هذيك 1000 درهم، حيد هذيك 1000 درهم، دير لي 3000 درهم. كيجيب الجرافيكا GTX ال Nvidia ال 1050، 4 جيجا dédié، كيجيب double disque dur 128 جيجا SSD، وكيجيب 1 téra HDD، وكيجيب 8 جيجا de RAM مع ال chargeur original ديالو. الناس ديال ال gaming ولا 3000 درهم، ترى ما يمكنش، ما يمكنش، شي ناس غيهرب لهم في هاد الليلات هازي. اسعار المحروقات. زيد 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 زيد، رونا رونا. عزيز، اسمحوا لي انا ما نقدرش نركز على هادشي كامل، داكشي علاش غنضطر نستعين بالكاتالوج باش من نشوفوا ال site هو اللي فيه الاثمنه، فيه كلشي. ال site Surface، هيا Microsoft Go، شحال دايرين ليها؟ 2000، 2500 درهم. ها هو الثمن شي، 2500 درهم. شي نقص 1000 درهم، نقص 1000 درهم، 1500 درهم. Microsoft Surface Go، ها ال config ديالها، كتجي بال 8 جيجا 128. باش نتفاهموا، هذيك 2500 درهم اللي داير راه déjà ناقص الثمن. Microsoft Surface Go 2 غتلقاها ب 3000 درهم، حصريا عند Electro Market 1500 درهم، 1500 درهم. نعاود نعاود، Microsoft Surface Go بال 8 جيجا 128. اللي كيقول لك زعما راه l'état ناقصه ولا شي حاجه، ها نتوما. ها انتم شوفوا l'état ديال ال PC كي داير، 1500 درهم. زيد زيد. شنو هو هذا؟ خصنا نشعلو هادشي باش نعرفو حيت ما كيتشافو. دابا غندوزو les Surface، يعني الميكروسوفت كما كتعرفوا. كاين عندنا تقريبا كاين شي زيد من 5 ديال les modèles، هادو ما فيهمش بياسات quantité، كل pièce كاين اللي فيه جوج، كاين اللي فيه وحده. المهم نشوفو بالضبط هذا شنو فيه. راكم عارفين ما نحتاجش نهضر لكم على ال Surface، détachable tactile يعني tablette و PC في نفس الوقت. نوريكم غير ال config بالضبط. dxdiag، ونوريكم حتى stockage ديالها شحال فيها. بياسه راه نقية، ما نحتاجوش نهضروا على النقا ديال البياسه. الشيا كتجي سيدي ب 256 جيجا SSD. قرب هنا قرب. مايكروسوفت Surface 7 7، عرفتي شنو هي 7؟ processeur i5 dixième، كتجيب 16. يعني باش نتفاهموا، في الميكروسوفت قليل فين كتلقى 16، قليل فين كتلقى 256. الاكثرية ديال les Surface 8 جيجا 128، هذه ب 16 256 i5 dixième génération. الثمن الاصلي اللي دايرينه حنا في ال site اولا في الصفحات ديالنا 4000 درهم، 4000 درهم نقص 1000 درهم، 3000 درهم. ديال ال site كاين شي مشاهدين تما ولا والو؟ كاين 5 ديال الناس. طفرناه. المهم الفيديو راه غيبقى فيسبوك، الناس اللي بغات تشوف الفيديو اولا اللي بغات تعزل شي موديل راه تواصل معنا. مايكروسوفت Surface Pro، هذا i5 7 génération، كيجيب 8 جيجا وكيجيب stockage 128. هانتوما l'état ديالو كي دايرة. الثمن يمكن درت ليه 2700 درهم، غيبقى سيدي ب 2000 درهم ناقص 700 درهم. هذا الهربه، هذا الميكروسوفت اللي غنقول لك دابا الهربه، هذا i7 يمكن 8. انا نوريك ال config بالضبط. هذه الميكروسوفت Surface غالبا ال processeur هذه داير لها 5000 درهم هنايا. i7 8 فيها config اللي ما غتلقاهاش واخا الدور ما فين ما درتي. اولا فيها 16 جيجا د la RAM وفيها stockage 512، قليل فين كتلقاها، نادرا فين كتلقاها في Surface. انا نوريك ال config بالضبط باش ما نغلطوش. الله يخرج هاد الفيديو على خير وسهل. تعال قرب. مايكروسوفت Surface ال Pro 6، processeur i7 8 16 جيجا، stockage ها هي stockage 512 جيجا SSD. هنا ما كطلعش كاملة، ندخلوا لها كاع حنا ال propriétés ونوريكم، ما كاينش مشكل. ها هي سيدي matériel، ها هي سامسونج، ها هو ال référence ديال ال disque dur فيه 512 جيجا SSD. هنا راه ما كطلعش كاملة، كيكونوا plusieurs partitions تما. ما نحتاجش نهضر لكم على ال Surface، double caméra، كاميرا قدام كاميرا اللور، clavier séparé، détachable، tactile، PC و tablette، راه غنية عن التعريف. غتشدوا الموديل اللي قلت لكم، غطابيو في الانترنت غتعرفوا les informations كاملين. sinon اي واحد بغى يعرف des informations على الموديل اولا شي بياسه تواصل معايا نصيفط ليه داكشي détaillé. D'accord. هي هادي المفاجاة في الاخر، المفاجاة اللي زوينة هي الاخرانية كاع. راه كاين واحد البياسات اللهم بارك، غادي نصدم العباد. هادي غالبا ال i5 quatrième، حنا غنشوفو بالضبط. هادي كتجي واقيلا ب huit giga 256، حنا غنشوفو بالضبط les informations ديالها. ندخلو ال système. كما قلت لكم i5 4 génération، كيجيب ل 8 جيجا. هذه غالبا Surface ال Pro 3، هذه كتجيب 8 جيجا 256. ما نحتاجش نهضر لكم عليها، يمكن درت ليها، نعاودو نرجعو حيت ما يمكنش ليا نبقى عاقل على الاثمنه كاملين. واقيلا درت ليها، ما بقيتش عاقل على الثمن. فين غنلقاو الثمن؟ فين درت ليها 1900 درهم. راهي Microsoft Surface ال Pro 3، شتيها 3. نقص هذيك 900 درهم، نقص 900 درهم، 1000 درهم، 1000 درهم. دابا غندوزو راه تقريبا راه ما قلتش بزاف ديال les modèles، ما غاديش نقولهم حيت ما غيكفينيش وقت. donc حنا يعني درت ما في جهدي باش انني، واخا مسابقة في الاصل المسابقة كتحدد في 3 4 ديال les modèles، انا راه حاولت ندير لكم واحد الموديلات مختلفين باش بنادم ما يقولش راك فرضتي علينا هادي وهادي. بالعكس تقريبا من gamme professionnelle، من l'entrée de gamme، من شي حاجة اللي basique quatrième يعني اولا sixième يا ربي، وغنبقى طالع dixième، neuvième، huitième، حتى غنوصل treizième، وغنوصل حتى لل gaming. ال gaming حتى هو غنديرو فيه promotion ناقصه 2000 درهم، 1500 درهم. نبداو بالموديل الاولاني. واخا هذا ما لحتوش انا ما لحتوش في ال site عندي، ما لحتوش في الكاتالوج، باقي ما لحتوش. بياسه باقا جديدة، ها هي الشيء Acer Aspire gaming. قرب حدايا هنا Acer Aspire 5، كيجيب i5 12 génération، ال 15 6 pouces full HD، كيجيب ال graphique double graphique ال Nvidia GeForce ال RTX 2050. هذا في الاصل كيجيب 8 giga de RAM، 512 giga SSD، PC باقي جديد jamais activé، انت اللي غتاكتيفي. في الاصل الثمن اللي كنت غندير فيه تقريبا 8500 درهم وقليله، 8500 8000 درهم، هادشي اللي كنت غندير فيه. نوريكم البياسه، نوريكم هاد البياسه، ها نتوما désassemblée ديالها. ها البياسه كي كتجي ال chargeur ديالها، بياسه راه باقا جديدة قلت لكم. ها نتوما البياسه، اللهم بارك. ها هي الشيء double graphique كيف ما كتشوفوا، i5 12 génération، حصريا عند Electro Market. ماشي 8000 درهم، ماشي 7700 درهم، فقط 7000. بلاتي اش من 7000؟ قوينا 7000، اش من 7000؟ 6000 درهم، 6000 ناقصه 2000 درهم، 6000 درهم. i5 12 génération، double graphique، ال graphique GTX 2050، 4 giga dédié، 8 giga د la RAM، 512 giga SSD، écran 15 6 pouces. راه PC occasion في هاد ال config راه ما دايرش الثمن باش نكونوا فاهمين. حتى الاخر نجمعوا هاد البياسه. زيد عرض لي هاد التحفة الفنية هادي، راه كاينه منها بياسه، وهذا كاين منه تقريبا شي 4 pièces ولا 5 ديال les pièces، يعني كاينه ال quantité. ها هو راه كيما قلت لكم عندكم 3 ايام من le 2 le 4، من le 2 le 4، يعني من الخميس بالليل حتى الحد بالليل، عندكم واحد 3 ايام. ال MSI Cyborg ال 15 ال A12 u i7 12 génération، كيجيب double graphique، كيجيب الجرافيك ال 2050، 4 giga dédié، كيجيب 16 giga د la RAM، 512 giga SSD، écran 15 6 pouces full HD، toutes options، ال RGB، les couleurs كيشعلو في ال clavier. هذا كنقولو PC gaming، يعني PC gaming. اللهم بارك. ال PC راه باقي جديد jamais activé، انت اللي غتاكتيفي. الثمن الاصلي ديالو دايرين ليه حنا 10000 درهم. بلا جيت نوريكم باش من ها نتوما شوفوا الثمن الاصلي. الثمن الاصلي MSI، فينك ال MSI؟ MSI فينك ال MSI؟ ال MSI ال MSI ال MSI، الله. الناس اللي كيتفرجوا، ما كرهتكمش انا تبارطاجيو وطاكيو الصحاب ديالكم، الناس اللي باغا تشري PC كذا، باش يعني هاد المعلومة اولا هاد les modèles اولا هاد الاثمنه يوصلوا الناس كاملين باش كلشي يستافد. ها هو عندي بزاف les modèles، داكشي علاش غيطلب مني بزاف الوقت. هو هذا ال MSI Cyborg، ها هي 10000 درهم داير ليه. هو هذا الشيء، هو هذا هانتوما i7 deuxième génération، الثمن دايرين ليه حنا 10000 درهم، الثمن حصريا عند الكترو ماركت. شوف فيه فقط 8800 درهم، ناقصه 1200 درهم. هذا اقل ثمن كاين في السوق، كنهضر لكم على جديد انايا، كاينه تقريبا 12 11 ونص. المهم بياسه باقا في ال gaming، Lenovo ال IdeaPad في ال gaming اسيدي. هذا تا هو يلاه لونسيتو داير 10000 درهم في الجديد. هذا سيدي Lenovo ال IdeaPad ال gaming، كيجي سيدي ب AMD Ryzen 7 série 5000، كيجي ب 1 téra giga SSD، كيجي ب 16 جيجا د la RAM، كيجي بال RTX 3050 4 giga DD. غنشوفوا ال disassembling ديال ال PC باش تعرفوا شنو كاين. ديما chargeur original، بياسه راه باقا جديدة، يعني jamais activée، انت اللي غادي تاكتيفيها براسك. هانتوما AMD Ryzen 7 RTX 3050 16 1 téra SSD، الثمن حصريا عند الكترو ماركت ماشي 9000 درهم، ماشي 9000 درهم، 9000 درهم ما كايناش. شحال السي اسماعيل، شحال نديرو لهاد البياسات؟ سير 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 ما تحشمش. 8000 سير اسيدي، 8000 درهم ناقصه 2000 درهم. هادشي تتعاود قادو، راه باقيين عندي بزاف les modèles، donc غنقدر نحبس هاد ال live دابا باش ما نطولش عليا. حنا دابا راه جاية الوحدة. اخر موديل صراحة، واحد الموديل يعني زوين بزاف، هذا gamme professionnelle يحماقوا عليه الشركات، Dell Latitude 55 30 i5 deuxième génération. الثمن اللي كاين اصلي دايرين ليه حنا 4900 درهم. عرفتي شنو غادي نديرو؟ ماشي مشكل، حنا هادي غير فرصة ونشجعوا الناس تجي عندنا وتعرف علينا، وغنشجعوا حتى الناس اللي ما فحالاش تاخذ PC. شحال نديرو ليها السي اسماعيل؟ شحال داير؟ داير 4900 درهم. الثمن الاخر باش كنبيعو حيد لهم 900. 900؟ 4000 درهم اسيدي، سير الله يسخر. صافي غتصيفطني للبلاد تازي. خوت راه باقيين بزاف ديال الموديلات، ولكن راه ما عنديش يعني الوقت وما كاينش التسجيل باش انني نقدم لكم الموديلات كاملين. عطيني الكاميرا. حنا حاولنا ما امكن اننا نقدموا لكم الموديلات كاملين. نتمنوا ان هاد ال live اولا هاد ال promotion اولا هاد البادرة اللي حنا حاولنا نديروها تكون عجباتكم ويستافد منها ال maximum ديال الناس. الناس اللي عجبوا اي موديل سكريني التصويره ويبارطاجيها معنا باش يحجزها، غير باش نتفاهموا. يجي شي واحد مورا نهار الحد، مورا الحد، ويقول لي بغيت هذا بالثمن، انسى الثمن 3 ايام الاولى من الخميس بالليل حتى الحد بالليل. الناس اللي باغا تشري غتجي عندي قبل هاد la date اولا تواصل معايا قبل هاد la date، ما كاينش réserver ليا حتى الاثنين ولا الثلاث. بغيتي تقضي الغرض غتجي عندنا غدا، تجي عندنا بعدو تقضي الغرض. يعني حنا ما عطيناش يومين اولا حتى نهار، عطينا 3 ايام. عرض محدود، عرض محدود. نتمنى ان هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اللي عنده اي تساؤل او لا بغى يطرح اي سؤال يتواصل معنا في الواتساب وغادي نجاوبوه. مرحبا بكم عند الكترو ماركت. الله يعاون.